السلام عليكم ورحمة الله. التتمة ديال تي بي 2 ان شاء الله. نسجل هاد الروكيت ديال لا مويان ونمشيو نشوفو الأسئلة. Créer une requête pour calculer l'âge en année, l'âge en jour et l'âge en mois. Utilisation de la fonction diffdate. Donc بالنسبة لهاد الروكيت هادي création de requête غندوز لي طابل وندوز لي شون اللي غنحتاج لي نو لي برينو اي لا دات نيسونس وخصني نكالكولي لاج اون اني لاج اون موا لاج اون جور يعني la différence en année, la différence en mois, la différence en jour. Donc, غادي ندير مثلا le nom, l'âge en année. Deux points. La fonction اللي كنا خدمنا بها في اكسل هي date diff. في اكسس هي diff date. كنفتح القوس وكنحط العناصر اللي كتطلب لا فونكسيون. العناصر اللي كتطلب لا فونكسيون الترتيب ديالهم كيختلف مع لا فونكسيون دات ديف ديال اكسل، وحتى المسائل اللي كتحط الوسط كاين شي اختلاف. دونك اول حاجه كنبداو بها هي الفورما. حنا في اكسل كنا كنخليو الفورما هو الاخر، y entre guillemets ولا d entre guillemets ولا j entre guillemets باردون m entre guillemets ولا y ولا d. بالنسبه لهنا الفورما هو الاول، نفتح الكيمي وربعه ديال ا، يعني كنحط بانني بغيت لا ديفيرونس اون اني بوين فيرغول. لو شون اللي فيه لي دات دو نيسونس هو اللي كيتباع، نفتح الكروشي ونحط لو نو اكزاكت دات تيغي نيسونس، ما خصنيش نغلط فيه، ونسد الكروشي حيت هذا سي ان شون وضفناه بوين فيرغول. بالنسبه لا فونكسيون دات ديف ديال اكسل كنا كنوظفو اوجوردي في بعض الحالات الا بغينا سي اون فو فير ابل على دات سيستيم. هنا كنوظفو لا فونكسيون دات ونفتح البارونتيز ونسد البارونتيز ديالها ونسد البارونتيز ديال ديف دات. في هذه الحاله هذه راه غيعطيني لاج اون اني، غيعطيني شحال من سنه لا ديفيرونس اون اني، لا ديفيرونس اونتر لي دات اون اني. نرجعو لمود كرياسيون. الا بغيت لا ديفيرونس اون موا في الفورما كندير ام وحده فقط وغيعطيني الريزولتا. غنرجع لمود كرياسيون. الا بغيت لا ديفيرونس اون جور كندير جي وحده ونكزيكوتي الروكيت وراه غيعطيكم اون جور. نتوما حاولوا ديروا كل وحده في ان شون. هاد لو شون هذا الاول غديروا اون اني 4 ديال لي ا، غتجيو لو شون الاخر اللي حداه غديروا اج اون موا، راه نفس الكالكول نفس الفونكسيون ونفس لي زيليمون. اللي كيتغير هو الفورما، بلاصه 4 ديال لي ا غديروا ام غيعطيكم لاج اون موا يعني لا ديفيرونس اون موا. اجيو لو شون الاخر وعاودوا العمليه وغيروا وديروا جي اونتر كيمي جي وحده. غنسجل الروكيت غنسميها اج ونسجلها ونسد. نمشيو نكملو الاسئله. Créer une requête pour déterminer le nombre des inscrits pour chaque filière. Donner comme légende nombre. Ok. نمشيو لكريي création de requête. ندوزو les tables et je ferme. دونك هنا شنو مطلوب العدد ديال
لي انسكري بور شاك فيليير. فين عندي الفيليير غنمشي لا طابل د فيليير وغناخد لو نون د فيليير وغنمشي وغناخد نيميرو دانسكريبسيون هنا. دونك الا بغيت نجاوب على هذا السؤال هذا، هاد لي شون اللي كاينين هنا اللي كاينين في الروكيت ما كافينيش، ما غاديش نحقق بهم الهدف. عندكم واحد لو سامبول هنا ديال توتو، غتكليكيو عليه غيتزاد لوبيراسيون. هادو هما اللي مهمين، غتزاد لوبيراسيون، غيتزاد لو تري باردون راه كاين. دونك غيتزاد واحد لو شون ديال اون اوبيراسيون، ها هو كيتزاد. الى اكتيفيتو كيتزاد لو شون اوبيراسيون، وإلا ديزاكتيفيتو كيتحيد. دونك لو شون ديال لوبيراسيون هو اللي مهم عندنا. بالنسبه لهاد لي فيليير اللي كيتعاودوا اللي جات تسجل كنسجلوه في اون فيليير. دونك لي فيليير كيتعاودوا بالنسبه لهاد لو شون هذا كندير ليه الغروبمون. هاد الغروبمون شنو الدور ديالو؟ غادي يخلي ليا كل فيليير واخا كتعاود غيخليها مره واحده. بالنسبه لي نيميرو دانسكريبسيون غنطلب منه الكونت غيحسب ليا شحال من واحد في البيروتيك. هاد لو شون هذا مكتوبه فيه نيميرو دانسكريبسيون. دونك غادي ندير بوطون دروا بروبريتي في لا ليجوند، غنغير الاسم باش ما يبانش ليا داك النيميرو دانسكريبسيون. غندير نومبر يعني العدد. نيكزيكوتي الروكيت، راه غادي يعطيكم هنايا لي نون فيليير وكل فيليير شحال من واحد مسجل فيها. وغنسجل الروكيت ونسميها نومبر ونسد. نمشي لسؤال اخر. recréer la même requête et paramétrer-la sur une filière donnée. هنا قال لكم عاودوا نفس الروكيت، غندوزو لي طابل. انا غنعاود الروكيت قدامكم، ناخد لو نون د فيليير وناخد لي نيميرو دانسكريبسيون. في لا ليجوند ديال هاد لو شون هذا غادي ندير نومبر باش ما يبقاش يبان نيميرو دانسكريبسيون. غنأكتيفي هاد السامبول هذا، غنخلي الغروبمون بالنسبه لنود فيليير، وغندير الكونت بالنسبه لو نومبر. هنا الى اكزيكيتينا الروكيت غيعطينا شاك فيليير شحال فيها. حنا ما بغيناش يعطينا هاد الريزولطا، بغينا يعطينا الاختيار. دونك غنديرو دو كروشي في الكريتير، واحد مفتوح واحد مسدود. غنسجل وغنسميها recherche nombre وغنسجلها. يمكن لي نسدها ونمشي نفتحها. ها هي recherche nombre. غيطلب مني لو بارامتر، غنكتب ليه مثلا بيروتيك وغيعطيني غير البيروتيك شحال من واحد مسجل. دونك في هذه الحاله هذه سيت اون روكيت بارامتري، كنحددوا فيها الفيليير اللي بغينا وكتعطينا لو نومبر. ندوزو للسؤال الاخر. السؤال الاخر donnez comme légende nombre dans le formulaire des élèves, insérez 4 boutons, 2 pour naviguer entre les enregistrements et 2 autres, un pour atteindre le premier et l'autre pour atteindre le dernier enregistrement. Ok, dans le formulaire élève مطلوب منا نديرو 4 ديال لي بوطون. دونك غنفتح الفورمulaire élève en mode création وغادي نزيدو 4 ديال لي بوطون. هاد لي بوطون كيتسماو لي بوطون دو نافيغاسيون. ها لي بوطون وغنحط ان بوطون هنا. هادي سي اون كاتيجوري اوبيراسيون نحددوها ونشوفو واش ديبلاسمون اونتر انريجسترمون. طبيعة الحال ديبلاسمون اونتر انريجسترمون. الى رجعنا للسؤال غادي نقراوهم من جديد.
Dans le formulaire élève, insérez 4 boutons. 2 pour naviguer entre les enregistrements et les 2 autres pour atteindre le premier et le 4e pour atteindre le dernier. Donc ce sont des boutons de navigation. غادي نحطوا les boutons de navigation. Un bouton, donc déplacement entre enregistrements, هي الكاتيجوري اللي مطلوبه في هذا السؤال هذا. في l'action غادي ناخذوا مثلا le premier bouton كيديني le premier enregistrement. suivant. يمكن لي نخليها تكست ويمكن لي نخليها ايماج ها السيمبول ديالها ها هو. انا غنديرها تكست باش تكون الامور واضحه واللي بغى يديرها ايماج يديرها ايماج. suivant. terminé. donc le premier enregistrement ها هو. هاد البوطون هذا غيولي فين ما كليكيت عليه يديني البروميي انغيسترومون. غنزيد ان اوتر بوطون déplacement entre enregistrements. غيديني شوفوا على حسب الاختيار حيت خصنا نرتبوهم. ما غيدينيش غيديني لونغيسترومون بريسيدون. suivant. ها ليماج ديالو غنخليها تكست. suivant. terminé. ها l'enregistrement donc enregistrement précédent. إلا كنت في اون اونطري وبغيت نمشي اللي قبل منها غنزيد ان اوتر بوطون باش نمشي لونغيسترومون سويفون. ها هي انغيسترومون سويفون نخليها تكست. اللي بغا يديرها ايماج يديرها ايماج. terminé. donc les boutons de navigation راه 4. غنزيد ان autre bouton déplacement entre enregistrement في الكاتيجوري. وهذا البوطون هذا غيديني الديرني انغيسترومون. دونك ديرني انغيسترومون هو الاختيار الاول في لاكسيون الاولى. سويفون. غنديرها تكست. terminé. دونك في هذه الحاله هذه غيكونوا عندي 4 ديال لي بوطون كيتسماو لي بوطون دو نافيغاسيون ولا لي بوطون بور سو ديبلاسي اونتر لي زونغيسترومون. نسجل ونمشي لمود فورمولير. الا عندي لي دوني راه هاد لي بوطون هادو غيأديو الدور ديالهم كما يجب. نسد الفورمولير ونمشي نشوف السؤال الاخر. 4 boutons. Après avoir créé l'état de la table élève, donc غادي نمشيو نكريو l'état ديال la table élève ونكملو السؤال. غنسيليكسيوني table élève, créer. Je vais créer l'état par l'assistant. assistant état. ندوز لي شون بطبيعة الحال ما ندوزش داكشي اللي تحت الفوطو. suivant. ندير par ordre croissant numéro d'inscription. suivant. غنخليه vertical. suivant. terminé. ها ليطا هي. غنمشي بطبيعة الحال راه ما غيرتش داك الحرف يمكن لكم نتوما تغيروه. غنمشي لمود كرياسيون غنحيد لا فوطو من هنا وغادي نافيشي لي شون. ها البوطون بور افيشي لي شون ها هو. وغناخد لو شون ديال الفوطو ونزيدو هنا. نقاد لو تيتر نديرو فوق الفوطو ونسجل ونشوف شنو مطلوب في السؤال واش كاين شي حاجه اخرى. دونك après avoir créé l'état de la table élève, insérez dans le même formulaire un bouton pour imprimer. donc غنرجع في الفورمولير élève وغنزيد واحد البوطون pour imprimer l'état. دونك هاد ليطا هادي غنسجلها ونسدها. غنمشي للفورمولير élève راه عندي لي بوطون وغنزيد ان اوتر بوطون او مود كرياسيون بطبيعة الحال. ان بوطون وغنديرو الفوق. دونك دابا بغيت نامبريمي ليطا. دونك اوبيراسيون سور ايطا. امبريمي ان ايطا. suivant. راه غيعطيني لي زيطا اللي عندي. انا حاليا عندي ايطا وحده.
suivant, imprimer l'état suivant, terminé. دونك نسجل ونسد. هاد الفورمولير هذا الا كنت خدام فيه وبغيت نامبريمي هاد ليطا هادي، غندير امبريمي ايطا، راه غيعطيني ليطا. بطبيعة الحال انا راه ما عنديش لي دوني، ونامبريمي. الا عندي لامبريمونت نحدد لامبريمونت. دونك هاد العملية سي بو امبريمي ليطا. نسد، ها هو البوطون امبريمي ايطا، ها هي ليطا. يمكن لي نامبريميه، كيعطيني ليطا لي اون كور، ليطا لي اون كور. نسد ونشوف الى كاين شي سؤال اخر. ليطا دونك شاك انغيسترمون دون اون باج. دونك خصنا هاد العمليه هادي نديروها في ليطا. دونك الى عندي هاد ليطا هادي مثلا او مود كرياسيون، بطبيعة الحال ليطا مبنية على الفورمولير. او مود كرياسيون غنجي لهنا، عندي في بروبريتي في الفورما صوت باج، راه كنا شفناها ابري سيكسيون. وراه في هاد الحالة هادي غيعطيني شاك ايطا دون اون باج. الا ما درتش هاد العملية هادي راه غيجمع ليا ليطا الاولى، الا كاين دو ليسباس لتحت راه غيحط ليا لونطري الثانيه، الا عندي دو ليسباس غيحط لونطري الثالثه، حتى كتعمر لاباج عادي يدوز ويحط لونطري في لاباج سويفونت. جو فيرم انغيستري. شوفوا الا باقي شي سؤال اخر. ajouter un autre bouton qui ferme le formulaire des élèves. حنا باقيين formulaire des élèves، غنمشي للفورمولير élève en mode création. غنزيد un bouton pour fermer le formulaire. البوزيسيون خصها تكون شي بوزيسيون مناسبة. غندير هنايا دونك اوبيراسيون سير فورمولير، fermer un formulaire suivant. غنخلي غير fermer بوحدها، suivant terminé. نسجل ونمشي لمود فورمولير، وراه غنلقى لو بوطون فيرمي باش نسد الفورمولير. ajouter un autre bouton qui ferme l'application Access. donc باقي سؤال واحد، formulaire élève. غنزيد en mode création، غنزيد un bouton pour fermer l'application. donc application، quitter une application, suivant texte، غنخليها quitter application، suivant terminé. في هذه الحالة هذه إلا كليكيت على البوطون كيتي هنا، إلا كليكيت على البوطون كيتي راه جو في كيتي لابليكاسيون. باردون، لو بوطون كيتي ابليكاسيون ها هو. إلا كليكيت على كيتي ابليكاسيون راه جو كيت لابليكاسيون. دونك هذا هو آخر سؤال في هذا التي بي هذا، ونتمنى ما نكونش زربت. وعلى كل حال اللي حس بان كاين شي معلومه فيها شويه السرعه يحاول يعاود التي بي. والى حصه قادمه ان شاء الله.